يا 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 على الحطة القلمية وما دارت فيا، ولكن تقعد bien sûr قندورة جزائرية فخر وعالمية. وبعض البلدان داروا crise شوية. تحيا الجزائر وقندورة فتونة تقعد أصلية. مرحبا بك. اليوم هذاك الموديل وديك القعدة الأسطورية تاع فتني القلمية، الله الله. ف noir البنات 42، دوك تشوفوا في ال rose bébé 44. الله يبارك، نقلة عزيزة وموديل في الشباب. مرحبا بكم. فات قلت لكم احبابي هذه ال rose راهي taille 44 و noir 42. مرحبا بكم. par SMS capturez juste le modèle. البنات سامحوني الناس اللي تعيط لي ما نقدرش نجاوب، mais بصح كي تجيبوا لي le modèle par SMS راح نجاوب خيان. ما وراء الكواليس البنات، نحي قندوره ولبس قندوره. شفتوا كي نتعب؟ ساكن قلبي ساكن عقلي ساكن، روح الروح هو حبي ناسي واهلي بشوفك وين اروح ساكن، برموش العين والفي هزين ومالي الا الحنين وعمري اللي مجروح ساكن. قندورة جزائرية سكنت في قلبي لا غير. اللي ما حببش القندورة مع فاتن القلمية ما بقاش يلبسها حياته كاملة. ما وراء الكواليس البنات، هاني نلبس ونحي باش ندير لكم فيديوهات وستوريات نخليه مسجل، والله خليه مسجل. صباط يوجعني، جيبي صباط بدلي بدلي لي صباط. نلبس لكم واحدة اخرى البنات، خليكم معاه ما نمحيهاش، دوك نحطو يروح العالمية، c'est pas grave. نحبكم البنات، موت عليكم. bien sûr فاتن القلميه والقندوره الجزائرية وتقعد toujours عالمية. مرحبا بكم البنات. هاد le modèle اللي قعد من ال collection الاولى تاع رمضان وما قدرتش ن partager معاكم. et vas-y البنات، فيها ال doré وفيها l'argenté. حبيت نهضر عليه parce que باش يبان لكم plus de détails في هاد la robe. le charme تاع القندوره راهو هنا، sinon toute simple. فيها القصة تاعها. من محبين هاد الموديل يجي évasé من تحت، راهي تلبس ال 40 وال 42 البنات، يعني فيها à l'aise خلاص. les manches تاعها راهم simples aussi. شوفوا تحبوا تلبسوا معاها ذهب ولا لا، parce que فيها ال doré فيها l'argenté. متتابعين صفحة لكلا، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى الف خير. كيما قاعدين تشوفوا درك في la vidéo les commandes تاعكم. alors j'ai préparé ce matin البنات، عييت vraiment البارح le live، واليوم اني درت ال maximum تاعي وجدتهم الصباح باش نحطهم، يعني اليوم jeudi après-midi حطيناهم باش يوصلوا لكم قبل العيد وتعيدوا بيهم. Juste حاجة برك، ما دزوليش les messages البنات en disant بعثتي la commande وقتها توصل لي وقتها، اني ما نقدرش نجاوبكم. الميساجات لدركم مازالوا ما حبسوش عليا الناس على les trois vidéos اللي طلقتهم البارح. كل شيء مبيوع. بالنسبة للناس اللي قاعدة تسقسي، كل شيء مبيوع في الصفحة تاعي، ما كان حتى حاجة disponible. الحمد لله الناس كانت عند الوعد تاعها البارح في ال live، خلصوا الكل، وهاي la preuve. J'ai emballé يعني les commandes تاع الناس الكل. بربي ان شاء الله توصلكم d'ici mardi ou plus tard mercredi. ان شاء الله تعيدوا بها توصلكم. اعطوني retour برك ونقول لكم صحة فطوركم. à la prochaine. نزيد نكملوا مع الموديل تاع سيها modéliste البنات اللي مدي la tendance بزاف هاد léopard. شوفوا كيفاش crochet و perles البنات، ام crochet les manches، شوفوا كيفاش جايين الرقيبه كيف كيف كروشي حتى هي و des perles لاصقين، الظهر كيف كيف دايرة سايرة كيما هكا، طشطح وحدها القندوره. الله الله متحوفه، الله يبارك. جات عليا taille 42 البنات، راهي disponible tout de suite هديه. après راهي فاتحة les commandes تاعكم maintenant البنات للعيد. مرحبا بكم. سيها modéliste، numéro تاعها التليفون. زيد ن partager القندوره ستايفي هذه البنات ال noir قطيفة الهواء، راهي عند سيهام modéliste. اللي حابة تخيط من الجزائر تتصل بها directement، يعني انا ما عنديش تاعي، انا يتباع تفضل. اللي حابة ت commander وعجبها الموديل تروح directement عند سيهام modéliste. مرحبا بكم، ترحب بكم على la page انستغرام، page فيسبوك، page تيك توك. مرحبا بكم، راهي فاتحة les commandes maintenant les filles. voilà، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. طالبها في سعيدة يكتب في ظهر الدودة، الراجل بولادو صاب روحو في البليدة. نعاودوها نعاودوها. عندها طالب فرطاس يكتب في قشور البسباس، الراجل بولادو صاب روحو في بومرداس. داداي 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 داداي، واش هاد العجبة واش هاد المصيبة، بلات اليوم هاجو يا قاع دوروها طلبة. يمي ما قولتي صعب. عمرنا يا ولي يا مطوالوا، يا عيني نوحي يا خلال رنيا وخلال رنيا بعد العشرة حبيبي بدلني، ويا عيني نوحي يا خلال رنيا. واش رايكم البنات في الموديل هذا deux couleurs، في ال noir وفي ال rose bébé؟ حاجة top، حاجة classe. مرحبا بكم عند فاتن قلميه، la livraison toute la France par SMS bien sûr les filles. عيني تشوف غنن غنن اصحاب الهمه، اصحاب اذواق الرفيعه، مرحبا بكم والصحة فطوركم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى الف خير. الناس اللي تسقسي على nouvelle collection تاع العيد، انا راح نجيبوها cette semaine. بديناكم بال rose هذه البنات، و mercredi ان شاء الله نعملوا live تيك توك à 20h30، انا ربي يحيينا وقت هذاك. juste حاجة برك اللي حابة نهدرها، الناس les réseaux كامل وحنا نشوفوا في المخاور، مخور مخور مخاور، اي مخور روسكم مخور عظامكم. كسرتوا الحطة الجزائرية والفخامة الجزائرية بالمخاور تاع الخليج. نخليو خياطة تاعنا ومصممين ومصممات يبذلوا جهد كبير باش يديروا لنا حطة كيما هدية. شوفوا البنات، شوف والجاب الجاب، الله غالب اني قلمية وكلتني الدودة، قال قلمية نزيدها شوية وخافت العين غدوة تحكم فيا، mais c'est pas grave، المهم هدرتها وخليتهاش في قلبي. مرحبا بكم cette semaine. وش صبر كبير صابين عويمة قبي وصف حرة قبي وصف حرة المسافرين في البابور كرة. صابين عويمة سوقي طولة بينا سوقي طولة بينا. زيدوا اعطونا الراي تاعكم في هذه la verte البنات. نقدم لكم les manches تاعها كيفاش محلولين من هنا، بصح مستورين حتى لهنا، يعني الرقبة تاعها كيفاه، ال charme تاعها راهو هنايا في هذه القايبه، ما لبست معاها حتى شيء. شوفوا البنات قطيفة كيف كيف، هذه بصح راهي taille شوية صغيرة، تلبس ال 40 وال 42 البنات. الاخرى البوردو راهي تلبس ال 42 وال 44، voilà extensible. هذيك راهي تتكسل حتى au niveau de poitrine، يعني تتكسل. هذه جاتني مزايره au niveau de. صحة عيدكم، صحة قهوتكم، وصحة غداكم العيد، سنين دايمة عليكم وعلينا، طولة العمر يا ربي، وان شاء الله يا ربي يتقبل منا كل الاعمال الصالحة. نقول لكم البنات اللي ما قدرتش ندزلو، اللي ما قدرتش نعيط له، سامحوا لي، وصحة عيدكم. هنا كاملين مشمولين يا ربي، فرحه عليكم وعلينا وعلى امه محمد كاملين، اللي تبعني واللي ما يتبعنيش سامحوا لي. الناس اللي ما قدرتش نجاوبها في الميساجات، اللي ما قدرتش نعيط له كيف كيفك، شفتوني سمعتها ما قعدتش مع الخبز مع طاولتي، اني بارطاجيت معكم طاولتي تاع الكاطو، ان شاء الله تكون تعجبكم. كل بيت جزائري اليوم فيه كاطو بانواعه وباشكاله، في حله. العيد فيه ولاد، فيه فرحه، فيه حنة، حكي حن ربي قلوب لبعضها يا ربي، وان شاء الله يدومها علينا كل عام نتلاقاو كيما هكا ونعيدوا لبعضانا يا رب. حلة القلمية اليوم في البغدو ان شاء الله تكون تعجبكم. دوك زين partager معكم الحلة الاخرى ال deuxième، اعطيوني الراي تاعكم وراهي للبيع يا البنات، مرحبا بكم. يا قمر الليلة زاهي وباهي بنجومه، ايوا الليلة طويلة عدياني علاش تلومه. يا قمر الليلة عدياني علاش تلومه، ايوا الليلة طويلة. ايوا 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 يلا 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 يلا. اشطح حرة.